السنة الساتة انعدل ماعونا، والبتفوت قلوتا الله كان في عونا. حليل الفر بالعصرية يا الدقوي، متين يتلاقى جيحة الليل 6 سنين ونحن ترانا من طربين بقعدتنا والبن والسمح والزين، جيناكم ترانا ارجونا يا مشاهدين، دوبيتنا وجنينا بالسيوف عارضين. يغني الشوق تعزف لي يا الدقوي، ارجع لي انا. هذا البرنامج برعاية سوداني. جامعنا نورنا وشارعنا زينا، يا غالي هلالك هلا وكنا بنستناه، يا غالي هلالك هلا كنا بنستناه، يجمعنا من تاني بين أهلنا طيبين وحنان، رمضاننا سوداني. سوداننا يحلى في رمضان بلماتنا وصوت دعواتنا ساعة الأذان، فارشين الريدة بروش وبراح قدام الحوش، مادين ايدينا موياتنا تروي العطشان، يجمعنا من تاني بين أهلنا الطيبين وحنان، رمضاننا سوداني، سوداننا يحلى في رمضان. تصوم وتفطر على خير ورمضاننا سوداني. 1800 مراحب مشاهد قناة السودان، ومرحب بكم في حلقة جديدة كرت من برنامج قهوتنا للعام السادس. نفس القعيدة والجبنة والبن والنضال. نضال أبقي لا جوا. قهوتها السنة الساتة انعدل ماعونا، والبتفوت قلوتا الله كان في عونا. في القومي أدوا الروح من خطر طاعونا، خيارين عندكم، تابعونا أو تابعونا، خيارين عندكم، تابعونا أو تابعونا. المشاهدين الكرام أهلا ومرحبا بكم وحبابكم قدر ما تدوروا حباب في حلقة جديدة من حلقات قهوتنا وموسم جديد من مواسم قهوتنا. رمضان كريم عليكم وكل سنة وانتم طيبين، وإن شاء الله تامين ولا مين لا فاقدين ولا مفقودين. الشوق اللي نحن بنشيله للناس دي البشرة والتحضيرات اللي بتسبق قهوتنا كان هنا عارفينها، أنا قايلة بيرجونا من رمضان ده لرمضان الجاي. الخفارق بيسوي شنو أصلا؟ والله الحين ال10 يوم الاخرانيات دول ولا شيء ثاني؟ الناس دي فيقول لك انت بتخيلي يعني زمان كان مثلا، هسه الليلة في ملاحظة انت ما قلتيها لهم، زمان الناس دي بفطروا التاب ها وبفترتهم ديك وزهجتهم ديك بينكروا ساق على التلفزيون. هسه فروا وبصلوا تراويحهم وبعدين يجونا راجعين. وده بناء على رغبتهم. البشرى بيسأل انه خبرنا بنسوي شنو، لانه هو يعني حتى شعر القهوة اللي لسه دايرين نقول لكم ده هو بيكتب فيه وهو داخل على الاستوديو على القعدة دي. هو ما بيستعيد يعني، لكن انا لغاية بتكلم عن نفسي انا مستعدة لملاقاتكم دي استعداد شديد. حبابك على البشرى. 6 سنين ونحن ترانا من طربين بقعدتنا والبن والسمح والزين، جيناكم ترانا ارجونا يا مشاهدين، دوبيتنا وجنينا بالسيوف عارضين. نضال قهوتنا دي ما بدت يمكن سنويا بتحصل فيها تغييرات لكن بسيطة وعلى حسب يعني طلب المشاهد. حتى تغيير الزمن ده ذاته كان بناء على رغبة كثير منهم. ايوه صحيح. كمية من الناس انه يا اخي نحن بنفطر برا في البرج وكت نجي ونشرب الجبنة وجونا ضيوف، وكت نجي داخلين لا جوا على البيوت على التلفزيون. نلقى الشغلانة فاتت. غني. حتى زيادة الزمن كانت بناء على رغبتهم، تغيير الزمن كان بناء على رغبتهم. يعني نحن بنحيي جون يا بشرى قبل ما أغني والقائمين على أمرها. نحن انتقلنا انتقال من جون للتلفزيون القومي، التلفزيون القومي ده أبو الكل يعني. فتحية ليهم وين ما كانوا، والتحية لكل الناس اللي بيفتشونا مكان مكان، يعني احنا ذاتنا كايسينهم مكان مكان. جبنا رجالا النمة بتجر في دماهن، تتقطر حماس وشجاعة أقوال فاهم، قول للقولنا في الفات داكا ما كفاهم ريدنا واحترامنا أكيد. بيكون وفاهم، ريدنا واحترامنا اكيد بيكون وفاهم. يا سلام. يعني كلامي اللي قلته اول انه نحن كمية المحبة اللي خاتينها للمشاهدين، يعني يمكن نحن بنخلص موسم قهوتنا ده وطوالي بنفكر انه السنة الجاية الناس ديل حنجيب لهم شنو عشان تكون القعدة بالنسبة لهم يعني شيقة ويفتشوها. حريصين عليهم، حريصين عليهم. معانا فهيمه ست حسن طروب وحنون، معانا مكارم الذوق المعاه فنون، منتصر غناه وجاع وغزل، وعيونه طنبور السقيدل بالجمال، مسكون طنبور السقيدل بالجمال. دي التغييرات اللي حصلت السنة. أيوة. دي أو جزء من التغييرات. فهيمة ثابتة، لكن مكارم بشير حتكون زولة عزيزة علينا. السقيد جعفر السقيد ليهم تحية، حيكون ثابت. منتصر الهلالية زي ما قلتي. أيوة. انت دار تقولي شنو للناس دي؟ والله يعني احنا بما انه بدينا قصة المفاجآت والناس الجداد عندنا، خلينا نديهم زول. يعني انا اول ما سمعت قلت صاقع بس. أي. يعني تبارك الله، نمشي ليه ابو عزام ونجي راجعين. شوفوا ابو عزام معنا. الضمائر رد النسجون يردون ملوك قلوبنا وسدن بلا قلب دخل العقباين يد الأسعاد خانة بيك كرباج بعد ما هدن. خلتني المراير استلي المشروع عليك نفسي في الفتاة تريد الروبة خدمات رصتي بيراري مقلوبة. حسيت لي منه تعوبة قبلت عيشون معدوم ولعب الهوبة. جمال ليلة قبل كان في السير يا حكوبة شفته الليلة في جدي المفرد دوبة. محمد صبيب وبتلقاها في طرف الفريق تمشي بو. المرضى كثير رب العباد داريب والمعاش كالبلود بالخرتين نصيبه. والله حبابك ابو عزام الصلاة للنبي وعيني ساقطه. ها والله عدل بالحيل عاجباك العصدي شديد. أيوة. ابو عزام ده طبعا من اولاد جيلي ولد ما شاء الله تبارك الله. انا جاني تسجيل الواتساب ده حايم بس طق ثبته واتصل يا فلان يا علان الحس ده وين الجنة ده وين، لا من لقيت ود الحلال له التحية، يعني تحية لود الحلال برضه. قال لي ده عندي تب ما قلت ولمني فيه. دي بدون مقاطعة لكلامك يا بشرى، دي دلالة على نظافة النفوس، يعني عارف كيف يعني ود الحلال كان واحد من الناس اللي رفضوا قهوتنا بالكثير من يعني من المشاركات الناس بتعرفها، يعني المشاهدين بيعرفوها من أعمدة قهوتنا صراحة. أيوة، فنحن يعني وجب علينا إنه كل مرة ندي الناس حاجة هم ما سمعوها وما شافوها، ف يعني ما قال إنه والله يا جماعة ديل مرقوني أنا تاني ما بجيب لهم زول غيري. ليه والتحية لود الحلال والتحية لأبو عزام. أيوة ليه التحية. غني غني تناضمي كده. سامح. بعد ما يكملوا الونسة مسبات رجالنا. نعم. نتروح نسائل المولى يعدل حالنا. نعم. تلقوا قلوبنا قبل القهوة فوق فنجالنا لأماتنا وأبواتنا وكمان أطفالنا. يا سلام. يعني في حاجة ما تفوت علينا اللي هي إنه يعني تحية لفهيمة، كانت رقيق رقيق السنة اللي فاتت، والله عاد أنا بعيني شفت فيها جنس عرضي وشفت فيها جنس عصي وشفت فيها جنس، يعني في فيديوهات حايمة. القهوة دي أول ما تبدأ شوفع بيجوا من كربين مع بطونهم مليانة، يمكن ديلك شوية يقولوا كده نروى ونمشي. فليهم التحية حتى للشفع والتحية للكبار والصغار. قال بعد واجب التراويح انتهى وصليت، رجعت لقيت حاكر الجبنة ست البيت بروقة ومزاج من البكر تنيت مع اليا الليلة ما أمروها قالت بيت، مع اليا الليلة ما أمروها قالت بيت. طبعا أنا بعني أم الوليدات يا أبطال، دي جبنت بعد التراويح. أيوة. إنك بيت جبنتنا بعد المغرب. أيوة صحيح. حسسيناها بعد التراويح. فوق ناس الشرق وإبداعنا المعروف، جبنا من الغرب فنا بيعرفوه ألوف. مدام قهوتنا غير سوداننا ما بتشوف، القبلية بيننا وبيننا دم وسيوف. الله أكبر. نحن يعني في المواسم اللي فاتت كانوا الناس بتساءلوا يعني وين مشاركة الغرب في قهوتنا؟ بتساءل وين مشاركة الشمال في قهوتنا؟ يعني السنة دي الحمد لله جات من الله، يعني إنه يعني بجهدي من البشرة يعني قدام المشاهدين لك التحية، ما لك للمشاهدين لكم لك التحية ولكل الناس اللي شاركونا السنة دي. السجيد يعني مثل شمال السودان. وجبنا يعني تراث براهن الناس بعدين ان شاء الله بشوفوه. وبعدين ادونا رايكم فيه. ان شاء الله. هغني انا تاني في واحدة يا نضال، تاني في واحدة يا نضال اصله ما بتنزاد، تنبل العروق نفطر نضوق الزاد، فوق طرف البروش جالسين قراب وبعاد من غير قهوة فوق كم التكوي عاد. يا سلام. دي البرة ديك في البروش من غير قهوة. هاي فوق كم التكوي عاد، يعني التكوي تاني بأشير لي عقب نمرق. طيب المرة دي أنا بديه هنا نضال. سمح. بناخد فاصل بس. المشاهدين حبابكم انه يعني قدر الفويصل الفصلنا ده جيناكم بالشوق. انا بدور لي جبنه جنب امي وابوي واولادي وبيدا مثل فر السحاب في الوادي. نعم. قول لي الفرق وقال بيتقبل غادي متاومت الايام دون غمضه صبحة عادي. يا سلام. يعني ما دار لها يا سلام، دي قهوة انت شربتها. بس بتسويتها كده تشرحي، لكن انا فاهمها. او كنت دايرة لها جبنه. انا حتى انضال داير لي جبنتن في التروس الغادي. بعد ما تسقط المطر ويسيل الوادي، امرق حطبها من خرجي وحفر عادي، وزر حمارك ومعوز وطير شادي. الله يعاد وزري من وزرك فريق. لا انا مبسوط. واسمح جبنه جيت من السفر فترة، قعدت بين والديك وتلملموا الجيران. يا سلام. وليداتك حضاك يدفقوا الفنجان وتحت العنقريب متحشرات حملان. الغنية وديك دايما انت عارف ده. ايوه ده عبارة عن يعني مسرح. اي يعني انت بتوصف في حياة الزول ينسرح بخياله كده، بحس انه جوا في وسط الحاجات دي وبيشرب في نفس القهوة. عليك الله قهوة قديمة ما عندك؟ سمح القهوة. بين لمة اهل واحباب. نعم. ونرجى الضيف حريم ورجال نقول له حباب. حباب. ليليان ليلة بيت ولا جرس لا باب، بنهدي القهوة يا البشرة وندق اعجاب. يا سلام. يعني عندنا في قهوة البلد غير قهوة العاصمة. وقهوة العاصمة ذات غير قهوة الغربة. أنا كان قلت غير ساعة كان قلت جدة. قهوة قلت جدة غير. لا ترى هم يقولون جدة غير. وأنا شايفة إنه الكسرة بالموية ورود الترعة في الحلالة خير. يعني احنا يعني قدر ما تقبل من بلدك ما بتلقى اسمح منها. ما في شك والله. يعني حتى احنا ناس القرى بنجي العاصمة بنشوفها غريبة علينا. لما تمشي من العاصمة برا البلد بتشوف انه البلد ذاته ما زي السودان. ففرق يعني. القهوة سمحه عند اهلنا. تدخل الحوش تلقى الحوش يعني يقول لك ما تركش الباب. تدفر الباب وتخش، ما في جرس ما في استئذان ما في. ايوه صحيح. انت شميت ريحه البن بتباري الريحة وتجي داخل. ايوه صحيح. مرة واحد شفته كده يعني جنة بن بن، فقلت له عليك الله يا عمي انت حصل الجبنة دي رمتك؟ لا والله ما اديتها فرقه ساعة. يا سلام. يعني اليوم كله يشرب فيها. ايوه. كيف ادينا من الغنى القهوة القديم ده عندك قهوة سمع؟ القهوة قلوة بن قلت تمونه بتخلف الله قجت ريحتها وشقت صعيد الحلة. نعم. نسام الضحى لكد الدواخل وحل ذكرني الحلف من دم ما ينحل. يا سلام. عندك البشرى اللي انكشحت القهوة فوق ساقة دي كيف إنها. لكن انكشحت الجبنة فوق ساقة ده يعني، فقلت ما تستاهل الشي والحروق والعاقة، وسحروك في مشيتك وسنك البراقة، أكان عارفين وقت تحرق بتكشف ساقة كل دقيقة نسبب لي بقاقة. شفت الليلة سنيد الفل الدهلان وشفت اللون وكاضب بويضة الدبلان، شوف ساقا بيرقش زي قزاز لبنان ساق بلغيس وقت كشفته لسليمان. الكلام اللي قاله البشرى ده انا استفزاني. بعدين انا قمت رديت عليه وحساده ساي زي حسادته القالة دي. قال ان بقى عارفين القهوة دي وقت تنكشح كده كان تسبب لها ببقاقه كل مرة. فقلت له ما تستاهل انت البشرى تكحل ساقه، وغير قسمتها للمثلك دحين شين ساقه، ها الظبيه اللي فت قعدت عكاز وسواقه من غير خمره كان ساقت عقول سواقة. نحن نسوق الناس ديل ونديهم طاهه ونجي راجعين. وقدر بلا الخاتم الميدان كضم قد سوى زلم الحردان. على العادة تكرم ضيفه وجيران ذوقه على جمال فايد لا تعدهن. عبد الله يقول له النوم طرب الراحة فارقته بقيت فوقهم سنو الوحاحة. بريريبة البيات عم بقفر مرياحة برطمها مزرة لينا دفق دماعها. شافت عيني يا زعل اني سمحة سماحة زي مدبورة الخيل البسولة وشاحة. بكرة وجال نزرة وضحكوا الأصفاح حريقها من أزعل أزل في رنحاحة. وحشي وطريبي يوم غادر محيلة تلشتني عقب عاد قلب روحيلها. سمحت فوق العوارض والعيون كحيلة دارسة غواعد الحظ والعقد حلحيلها. ودرني الغرام يا والدرار غير جيه علق روحي من جدي ودلال وتيها. حبابك طه كتر خيرك كثير. طبعا يا نضال طه ده من اولاد القضارف شويشيه، لهم التحية. هاي ميله يعني ميله. نمة مختلفة شوية. أيوة. يعني صوت زي ما بيقولوا ناس الفن فلت فلت، نحن ما بنعرف فلت يعني فلت ولا خام؟ لا خام، هاي خام وفلت كلهم شاي حبوا البشرة. لا والله فلت سماع أضاني دي قال لي صوت فلت سميحة، فليه التحية. طيب أبراسا بينتح من حيامة السوق غير بنك لموي ما ظن مزاجه يروق، اللكل الشراب ليهن طعم ما بدوق غير ما يشوف قهوته وبنها مدقوق وغير ما يشوف قهوته وبنها المدقوق. السلام. نضال امس دي معاي علي بساطي له التحية. مشينا لمساعد الركابي العصر الاثنين علينا نحن طبعا له التحية حساده ساك عازمنا غدا مساعد الركابي له التحية، وحساده ساي فطور ما فطرنا. شفتي ليل شده التكلف. ايوه. فمشينا هناك الاثنين علينا يعني البن رامينا والهناك، فقام سالنا يا جماعة اول هناك، فبساطي قال لي هذول الغدا خلوا تب القهوة، جيب لنا القهوة. والله القرية يعني عندنا البن ده حاجة هناي أساسية. غني نارا فوق هذا الكانون مثل نار شوقنا، والنم حير النظمي وشكتنا حلوقنا. بعد ما بقيتوا في الدم المغذي عروقنا، شيلوا همومكم القاسيات واردموا فوقنا، شيلوا همومكم القاسيات واردموا فوقنا. دي للمشاهدين ساي. الباقي قال روحي انا معاهم. لا كبر. قال البن نصله عند الفرة القاصعين، سماح قلوتة ما بيزيدوا فوق نفرين. يا سلام. الدعجم قهوة تميرة بوبة وطين العانيها والباريها كله ينين. يا سلام. خصصنا لكم القهوة التعدل الراس، وقفنا لكم عليه باب النظم حراس. عهدنا ما هو دوب ربقي وسطور كراس، لسانكم نحن في الليل بظلام نبراس، لسانكم نحن وفي الليل بظلام نبراس. يعني الكلام ده ما داير ليه وهي البشرى. يعني الناس ديل يعني في برامج كلنا اشتغلناها، يعني تجي الاستوديو ضيف. أيوة. يعني تقول الكلام ان بقيت محضر وان بقيت ما محضر بتقوله وتمرق، بتقول لك شعر وتمرق باختصار. القهوة غير، القهوة هموم وقضايا وكلام شارع عام واختلاف آراء واتفاق والموضوع ده ومهابشة ساي فوق الناس المقصرين ايا كان يعني. لكن قال ما دام الحكاية تمني تبقى كثيرة. نظر يظهر انه مزاج في جبل. ايوه. داير لي جبل تماها من هالديرة تكون في جو معطر بالبخور والبيرة أجد في يميني ناسي وفي شمالي شكيرة. مخير الله عليك يا علي الله كثيرة. يبقى لك بأربعة وعقاب شهر. بعيد علي الله. سمح القهوة في القوم بجذورا ثابتة. نعم. وسمح القلوة بالليل والبروق متخابتة. ريدا قمت من عين الخلايق كابتة، منه العبرة فوق صدى عيني برضك نابتة. القهوة دي طعمها مختلف. يعني احنا هسي بنقولها كلام لأنها دي أول حلقة. بعدين دي عبارة عن زي ما بقولوا الناس المتفلسفين. دي يعني عينة من الشغل كله. نعم. بعد ما يقعدوا يعني وشنا ووشهن ونشرب القهوة سوا بيعرفوا القهوة دي الجديد فيها شنو وطعمها شنو. إن شاء الله بإذن الله. قال أريد الجات آيات الجمال متصدقة وافرة وعالية من متحنفة ومن طبقة، بدور لي قاعدة عندنا البيل في ليل من عبقى أشرب بنها عقب البتبقى التبقى، أشرب بنها عقب البتبقى التبقى. دي آخر رباعية في أول حلقة من برنامج قهوتنا الموسم السادس 2016 مو كده؟ يا هو ذات. ودعناكم الله والرسول تختمكم البيضاء وتعارككم البيضاء ونتلعكم 30 يوم منا وجاي. ده كان رمضان بقى 31. لكم التحية، وإن شاء الله بإذن الله باكر حلقة جديدة من قهوتنا وفنجان قهوة جديد فيه قلوة بني إن شاء الله بإذن الله. لا من نتلاقى باكر.